Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. Allez les enfants, préparez-vous, on va commencer les leçons d'aujourd'hui. Donc aujourd'hui on est le lundi 11 mai 2020. On commence toujours par رياضيات. allez les enfants، إذا سنقوم بتذكير. إذا عنوان الدرس هو الزمن، اليوم، الأسبوع والشهر. إذا هنا سنتعرف على أيام الأسبوع وهي كالتالي: الاثنين، ثم بعدها الثلاثاء، ثم ماذا أيضا الأربعاء، بعده لدينا الخميس، الجمعة، السبت، ثم اليوم الأخير هو الأحد. إذا هذه هي عجلة الأسبوع. الآن سنتعرف على عدد أيام الأسبوع. إذا ما هو عدد أيام الأسبوع؟ إذا احسبوا معي. أولا الاثنين رقم واحد، رقم اثنان هي الثلاثاء، رقم ثلاثة هي الأربعاء، رقم أربعة هي الخميس، رقم خمسة الجمعة، ستة هي السبت، واليوم السابع هو الأحد. إذا عدد أيام الأسبوع هي كم؟ هي 7 أيام. جيد. الآن سنتعرف على شهور السنة. إذا ما هي شهور السنة؟ إذا أول شهر نبدأ به هو ماذا؟ هو يناير، ثم بعده فبراير، مارس، أبريل، ماي، يونيو، يوليوز، غشت، شتنبر، أكتوبر، نوفمبر ودجنبر. إذا هذه هي أشهر السنة. الآن ما هو عدد شهور السنة؟ إذا لكي نعرف ما هو عدد شهور السنة سنقوم بالحساب جميعا. إذا احسبوا معي عدد شهور السنة. أولا يناير، ثم فبراير يعني اثنان ورقم اثنان، ثم مارس هو الشهر الثالث يعني رقم ثلاثة، أبريل هو ماذا؟ هو الشهر الرابع، ماي هو الشهر الخامس، يونيو هو الشهر السادس، يوليوز الشهر السابع، غشت هو رقم 8، شتنبر رقم 9، أكتوبر رقم 10، نوفمبر هو رقم 11، و12 هو دجنبر. يعني عدد شهور السنة هو ماذا؟ هو 12 شهرا. جيد. إذا قلنا أن عدد أيام الأسبوع 7 وعدد شهور السنة 12. الآن سنتعرف على كيفية حساب عدد أيام كل شهر. إذا لكي نعرف عدد أيام كل شهر سنستعمل القبضتين معا، اليمنى واليسرى. إذا ستأخذون القبضتين لكي تتعرفوا على كيفية حساب عدد أيام كل شهر. إذا لاحظوا معي الأسهم الزرقاء هي توجد فوق المفاصل، والحمراء توجد بين المفاصل. الأسهم الزرقاء التي توجد فوق المفاصل تلك الأشهر التي سنكتبها هناك فوق المفاصل سيكون فيها 31 يوما. أما بالنسبة للأسهم الحمراء سيكون أما 28 أو 29 أو 30 يوما. جيد. إذا سأعيد. إذا الأسهم الزرقاء توجد فوق المفاصل، يعني الأشهر التي سنكتبها هناك سيكون فيها 31 يوما. أما بالنسبة للحمراء فهناك سيكون أما 28 يوما أو 29 يوما أو 30 يوما. إذا أول شهور السنة هو يناير. إذا يوجد أين؟ فوق المفصل، يعني فيه 31 يوما. إذا لأنه يوجد فوق المفصل أي أنه فيه 31 يوما. إذا كما قلت الأسهم الزرقاء تلك الأشهر التي سنكتبها، إذا لأنها توجد فوق المفصل أي سيكون فيها 31 يوما. الآن سنمر إلى الشهر الثاني. إذا كما ترون هو فبراير، يوجد بين المفصلين، يعني هنا هذا الشهر استثناء يكون فيه أما 28 أو 29 يوما. إذا هو يوجد بين المفصلين وعدد أيامه أقل من يناير. أما بالنسبة لمارس فهو يوجد فوق المفصل أي فيه 31 يوما، فهو مثله مثل شهر يناير لأنهما يوجدان معا فوق المفصل. إذا بعد مارس سنمر الآن إلى الشهر التالي وهو ماذا؟ إذا يناير، فبراير، مارس، ثم الشهر الرابع هو أبريل. إذا أبريل يوجد فوق المفصل، عفوا بين المفصلين يعني في المكان الفارغ، يعني سيكون فيه 30 يوما.
ماي فوق المفصل فيه 31. يونيو 30 يوما لأنه يوجد بين المفصلين. ثم يوليوز 31 يوما لأنه فوق المفصل. غشت 31 يوما لأنه فوق المفصل. ثم بعده لدينا شتنبر 30 يوما لأنه بين المفصلين. ثم أكتوبر 31 يوما لأنه فوق المفصل. ثم بعده يأتي نوفمبر 30 يوما لأنه بين المفصلين. والشهر الأخير هو دجنبر فيه 31 يوما. إذا هكذا نتعرف على كيفية حساب أيام الأسبوع. جيد. الآن سنمر إلى الصفحة رقم 101 من كتاب الرياضيات. إذا انتبهوا معي جيدا. إذا الصفحة 100، خذوا الصفحة 100 وانتبهوا معي. إذا سنبدأ أولا بالتمرين رقم 3. إذا ماذا تلاحظون هنا؟ لدينا 3 عجلات. إذا جيد، لدينا 3 عجلات. سنبدأ بالعجلة الموجودة في الجهة اليسرى. إذا هنا موجود لدينا أيام الأسبوع، إذا مكتوبة كلها. إذا هذه العجلة ممتلئة ولكن العجلة الأخرى فارغة. إذا سنبدأ أولا. لدينا الاثنين، ثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة، السبت والأحد. إذا بنفس الطريقة ماذا سنفعل؟ سنملأ العجلات الأخرى التي هي غير مكتملة، يعني ليس مكتوب فيها جميع أيام الأسبوع. إذا سنبدأ بالعجلة الموجودة في الوسط. إذا لاحظوا جيدا معي. إذا هنا سنبدأ بيوم الجمعة، وهنا سنحدد اليوم الذي يأتي بعد الجمعة، يعني نقول الغد. مثلا اليوم هو الجمعة، ماذا سيكون الغد؟ سيكون السبت. ثم بعد الغد سيكون الأحد. إذا الأحد مكتوب. إذا الآن عندما نصل إلى الأحد إذا سنتخيل أننا اليوم في الأحد. ماذا سيكون الغد؟ سيكون الاثنين. ثم بعد الاثنين ماذا سيكون؟ الثلاثاء. ثم بعده الأربعاء، وهكذا. إذا أنا ساعدتكم في هذه العجلة، ولكن أنتم ستنجزون العجلة الأخرى، يعني ستكملون كتابة أيام الأسبوع. إذا كما تلاحظون قلت مثلا الأحد مثلا هو اليوم، ثم بعده يأتي الاثنين، الثلاثاء، ثم ماذا يأتي بعد الثلاثاء؟ عندما نقول الاثنين يعني الغد، الثلاثاء هو بعد الغد، ثم الأربعاء. مثلا إذا قلنا أن اليوم الأربعاء، فماذا سيكون الغد؟ سيكون هو الخميس، وهكذا ننهي عجلة الأسبوع. إذا أنتم ستكملون العجلة الأخيرة المتبقية. بعد أن تنهوا العجلة سنمر إلى التمرين رقم 4. تمرين رقم 4 لديكم جدول. ماذا كتب فيه؟ يومان قبله مباشرة، في الوسط اليوم، ثم بعده يومان بعده مباشرة. إذا سأشرح لكم من خلال هذا الجدول كيف ستقومون بإنجاز هذا التمرين. إذا مثلا أنا أخذت، انتبهوا معي جيدا، أخذت اليوم مثلا اليوم. إذا كمثال اليوم مثلا إذا كنا الاثنين، الأحد سيكون هو أمس، وقبل أمس سيكون هو السبت. ثم سنعود مرة أخرى سنأخذ الاثنين، الغد سيكون هو الثلاثاء، وبعد الغد هو الأربعاء. إذا جيد. الآن سنأخذ مثال آخر هو الثلاثاء. إذا أمس سيكون هو الاثنين، والأحد هو قبل أمس. جيد. الآن سنمر إلى تحديد الغد وبعد الغد. إذا كنا في يوم ماذا؟ في يوم الثلاثاء، سيكون الغد هو الأربعاء، وبعد الغد سيكون ماذا؟ هو الخميس. جيد. الآن سنأخذ مثالا آخر. إذا كان اليوم جمعة، فالغد ماذا سيكون؟ هو الخميس، عفوا الأمس سيكون هو الخميس، وقبل أمس سيكون هو الأربعاء. ثم سنعود إلى الجمعة. مثلا اليوم جمعة، الغد سيكون هو ماذا؟ السبت، وبعد الغد هو الأحد. جيد. إذا يمكنكم أن تستعملوا هذا الجدول، أن تضيفوا الأيام الأخرى في اليوم. مثلا ما زال هناك السبت والأحد والأربعاء، ستضيفونهم وستحددون أمس وقبل أمس، الغد وبعد الغد، وهذا سيساعدكم في تسهيل إنجاز التمارين التي توجد لديكم. جيد. الآن لنكمل. الآن سنمر إلى التمرين. إذا سأعيد شرحه لديكم. إذا هنا ستكتبون يومان قبله مباشرة، يعني قبل الخميس، ويومان بعده مباشرة. إذا كما شرحت لكم في الجدول. جيد. الآن سنمر إلى التمرين التالي، وهو التمرين رقم 5. إذا انتبهوا معي جيدا. إذا في تمرين 5
السؤال الذي لديكم هو ماذا هو؟ أكمل ملء الجدول. أكمل ملء الجدول. إذا في الجدول ماذا لديكم هنا؟ ستكتبون اليوم، ولكن لديكم فقط الأمس هو المكتوب. إذا ستحددون اليوم الذي أنتم فيه. إذا كان أمس الأحد فماذا سيكون اليوم؟ ثم ستحددون اليوم الذي قبل الأمس. إذا الأمس هو الأحد، وقبل الأمس يعني قبل الأحد. ثم ستحددون اليوم، الغد، وبعد الغد. إذا ستستعملون كما ترون العجلة الموجودة في الأعلى لكي تسهل عليكم إنجاز هذين التمرينين. جيد. إذا في التمرين رقم 3 4 و5 رأينا كيفية كتابة أيام الأسبوع. أما التمرين رقم 6 فهنا لديكم كما تلاحظون أشهر السنة. إذا السؤال لديكم هو أرتب. إذا هناك خطأ في السؤال. أرتب شهور السنة الأولى، يعني الأشهر الأولى في السنة فقط. عندكم 6 أشهر. إذا نحن نعرف أن لدينا 12 شهرا، ولكن كما تلاحظون هناك 6 أشهر فقط. إذا ماذا ستفعلون هنا؟ سترتبون أشهر السنة التي لديكم. إذا ستقومون بترتيبها باستعمال الأعداد من 1 إلى 7. إذا الأشهر التي لديكم هي مارس، يناير، يونيو، فبراير، أبريل، ثم ماي. إذا كما تلاحظون فهذه الأشهر غير مرتبة. إذا أنتم عليكم أن تقوموا بترتيبها باستعمال الأعداد من 1 إلى 7. إذا سأقول لكم الأشهر وأنتم ستقومون بترتيبها. إذا أول أشهر السنة هي يناير، فبراير، مارس، أبريل، ماي، يونيو، يوليوز، غشت، شتنبر، أكتوبر، نوفمبر، ثم دجنبر. إذا هذا هو الترتيب الصحيح لأشهر السنة 12. ولكن بما أنه لديكم 6 أشهر فقط، يعني أنكم سترتبون باستعمال الأعداد من 1 إلى 7. جيد. الآن سنمر إلى التمرين التالي. إذا لاحظوا جيدا، ولاحظوا وأكمل. لديكم جدول. إذا كما رأينا في السابق، مثلا إذا قلنا يناير فكم هو ترتيبه في السنة، يعني في أشهر السنة؟ هل هو الأول أم الثاني؟ إذا هو الأول. وكما تلاحظون هنا لدينا غشت ترتيبه هو رقم 8. ثم أنتم ستقومون بالبحث عن ترتيب هذه الأشهر الأخرى التي لديكم. مثلا الشهر 12 ما هو آخر شهر في السنة؟ ستكتبون الشهر. وإذا كان لديكم العدد يعني ستكتبون الشهر. وإذا كان الشهر ستقومون بتحديد رقمه أو رقم ترتيبه في السنة. إذا يمكنكم الاستعانة بالجدول الموجود في صفحة 100 من الفقرة أثبت تعلماتي. إذا سيسهل عليكم إنجاز التمرين. التمرين التالي وهو التمرين رقم 8 و 9. إذا هذان التمرينان فهما واجب منزلي ستنجزونهم ليوم الثلاثاء. إذا سأقوم بشرحهم لكي أسهل عليكم فهمهم. إذا السؤال لديكم هو أكمل كتابة شهور السنة مرتبة. إذا كما تلاحظون هذه الخانات التي لديكم. إذا بدأنا بشهر يناير ثم فبراير. إذا أنتم ستكملون كتابة الأشهر الناقصة. إذا لأنه لديكم 12 شهرا ستكتبونها. إذا وفي الجانب كما تلاحظون لديكم القبضتان التي رأيتموهما في أول الحصة. إذا ماذا قلنا؟ قلنا أن الأشهر التي توجد فوق المفاصل يوجد فيها 31 يوما، والأسهم التي توجد بين المفاصل يكون فيها 30 يوما، باستثناء شهر فبراير فيكون فيه أما 28 أو 29 يوما. très bien. إذا هذا واجب منزلي ليوم الثلاثاء، يعني لا تنجزوه اليوم، حتى يوم الثلاثاء ستنجزونه وسترسلونه إلي. جيد. إذا بعد أن تنهوا، إذا هنا طلب منكم فقط أن تكملوا ترتيب أو كتابة الأشهر الناقصة بشكل مرتب. أما بالنسبة للتمرين الآخر، يعني التمرين رقم 9، إذا كما تلاحظون هنا فعليكم أن تكملوا كتابة شهور السنة لأنها غير كاملة. إذا لديكم يناير هو الأول، ستكملون كتابة الشهر الذي بعده حتى تنهون جميع أشهر السنة. بالنسبة للخانة الثانية فستقومون بكتابة رقم ترتيبه. إذا مثلا يناير رقم ترتيبه هو 1، يعني هو أول أشهر
السنة، وهكذا حتى تنهون رقم ترتيب كل شهر. عدد أيامه، إذا هذا قمنا بتحديده من خلال استعمال قبضة اليدين. إذا إذا شرحت لكم ذلك في بداية الحصة، يعني ستستعملون قبضتي اليد لكي تحددوا كم لديكم من يوم في كل شهر. إذا يمكنكم استعمال اليومية إذا كانت متوفرة، إن لم تكن متوفرة فستستعملون قبضة اليدين معا. جيد، إذا هذه هي التمارين التي لديكم في مادة الرياضيات لليوم. Très bien les enfants, maintenant on va passer pour faire l'expression orale. Aujourd'hui on va faire donc un poème qui est sous le titre Pour ta fête.